Anti-derby قبل en présence du public Club Africain برك ولا لعبت؟ لعبت. لعبت. واش راهي la différence entre un derby avec les deux publics ولا un derby avec un seul public؟ وال derby par exemple كي نكونوا deux publics سما الجمهور يشجع من والجمهور تاعهم يشجع، كي يكونوا وحدهم سما هما عندهم un avantage ولا un inconvénient؟ خاطر يقولوا لي à l'absence de son public ال joueur peut-être il se donne un peu plus. هما تحفزهم بزاف كي يشوفوا الجمهور تاعهم وكاع يطلع لهم moral وكاع ويزيدوا يديروا، mais même حنايا كي نشوفوا هكا هذاك نزيدوا نحطوا رجلينا ونزيدوا ندخلوا في الماتش بالخف. يوسف، كاينه une petite concurrence في ال championnat tunisien ما بينك انت وبين ولد بلادك جابو، surtout تلعبوا في les deux plus grosses équipes في تونس، donc كيفاش تراها انت هذه la concurrence بيناتكم؟ نظن راه concurrence هذه عادية، كيما نقول جابو يلعب مع l'équipe تاعه مليح، même انا هنا باش نحب نعطي l'équipe ديما. ان شاء الله ندخل لهذا الماتش ان شاء الله باش نفوز عليه في هذا الديربي ونفرح الجمهور تاعنا. يوسف، كثر الحديث في الايامات الاخرى على يوسف رايح يخرج en décembre. حاجة انا قريت لك une interview السمانه هذه في dans un journal algérien تقول فيها اللي انت راك قاعد في l'Espérance حتى en 2014. شنو الصحيح من الغلط؟ صحيح، قلت لهم خاطش كثرت الهضرة باش تمشي نمشي. صحيح، قلت لهم انا قاعد لحد الان قاعد مع ترجي ومازال ما خممتش باش نخرج. مازلت انت ما خممتش باش تخرج؟ يعني انت نشوفوا يوسف حتى le juin 2014 في l'Espérance؟ ان شاء الله حتى جوان 2014. يعيشك.